خابرك؟ اي. ايه. هو هذا حجر عامري، هذا العامري وين؟ عامر. على التليفون. هو روح عشان برشي حررنا، بعد. برشي حررنا الحويجه هو. استاذ اسماعيل، لا تصوت، لا تصوت استاذ. ايه. والله سلمت عليه اول مرة. هذا ذي. شلونك حجي، شلون صحتك؟ الله ينصركم علينا، الله يخزينا ان شاء الله. قال اخوك، قلت لا اخوتكم ولا كذب. الله يخزيني يابا، ما بينا حيل نقف وياكم، بس والله قاعد ندعي. قال علينا، لان والله ندعي وما ادري. اذا يطلع بدر ينزاح الظلام. الله الله. واذا هذا العامري احنا النصر. بدر اخوته حزام ظهره والعمام والحويجه تنتظر جيد بدر. الحويجه تنخى وين ابن الكرام، وين هذا العامري قائد بدر. الله الله. دخيل العسكري جدنا يا هادي، ونحب كل من ذهب طبعه. يا هادي تظل رمز وعلم، انت يا هادي العامري نخوه وحميه. الله الله. كان يقوم يبكي. قام يبكي صحيح. قام يبكي. قلت له حجي قلبك صاير خصوف ما تفيدني، دزلنا ابو عزرائيل الله يرحمه. السنة ذباح ذباح. يقول ما من الضحك عاد. ايش؟ ما التقيت بيه ولا ها؟ بلى. عافية عافية. تعيش مع الله. الله.